السلام عليكم خوتي خواتاتي، معكم قناة مواضيع مغتربة في اسبانيا. تبارك الله عليكم، نتمنى تكونوا مزيانين وفي صحة جيدة، ونشكركم بزاف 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 على الرسائل اللي كتخليوها لي في الفيسبوك وفي اليوتيوب. اليوم جيت ندير واحد الفيديو ندخل مباشر باش ما نبقاش نطول على استخراج الفيزا في اسبانيا. سولوا لي بزاف الناس قالوا لي قولي لنا الوثائق واش حنا نقدروا اننا ندفعوا الفيزا ولا لا. اولا قبل ما ندوز الموضوع خاصني نوضح واحد الحاجه على الفيديو اللي درته على التسويه تاع الاوراق اللي هذاك الشيء غيكذب. هادي يعني جاتني بزاف الرسائل، حتى 200 رساله. للاسف حطيت الفيديو ما انتشرش بزاف. انا حاولت نقول لكم بارطاجيوه، اشتركوا في القناه باش انه يوصلكم الجديد، وإلا هذوك المعلومات كتوصل لكم تقدروا نتوما تنشروها باش الناس تستافد. خوتي وخواتاتي، بغيت نوضح لكم واحد الحاجه صغيره. مازال ما تشكلت الحكومه الاسبانيه. غتقولي واش جاب التسويه الاخر؟ مازال ما تشكلت الحكومه الاسبانيه ومازال عندنا مشكل، كلشي راه موقف. مي غادي تخرج الحكومه هذا الشيء باللسان ديالها وديروا في الاخبار وديروا في الجرائد، من بعد غادي يطبقوا هذاك الشيء. اما محد الان مازالوا راهم عندهم مشاكل، مازال ما عرفوش شكون اللي غادي يشد الحكومه. في شهر 9 او نهايه شهر 9 ولا في شهر 8 غادي يشوفوا كي غادي يديروا، لان هذه المره الثالثه اللي يحاولوا يجتمعوا وما يوصلوش الاتفاق. ما وصلوش الاتفاق، ما خرج البرلمان ما قال والو، ما اتفقوا بيناتهم، ما خرج حتى حاجه قوانين اللي يقدروا انهم يطرحوها دابا، لان مازال راهم موقفين كل شيء، لان مازال ما تكونت الحكومه. ما غادي تكون شي حاجه غادي يخرجوا كل واحد للبرلمان، غادي يخرج القوانين وكل شيء، وغادي يتفقوا ما بيناتهم. ومي غادي يتفقوا ما بيناتهم يديروها في الاخبار، يعني في التلفزه، ويديروها في الجرائد باش الناس كلشي تعرف. ومن بعد شهر شهرين غادي يقرروا واش يسويوا الاوراق ولا ما يسويش، لان هذا الشيء فيه ميزانيه خوتي. لان باش يديروا الورق، هذاك اللي يديروا الورق محقوا يطلب مساعدات ومحقوا بزاف الاشياء هنا في اسبانيا. هنا غادي نعطيكم واحد المثال صغير. هنا الا زادوا في الضوء كيقروه وكيقولوها في الاخبار وكيقولوها في الجرائد وكل شيء، يعني باش الناس تعرف. ومن بعد يقول لك الشهر الفلاني راه غادي يزيدوا في الضوء. مازال ما تشكلت الحكومه، والانسان اللي يقول لك واش جاب الحكومه هذه، تفرجوا التلفزه شي شويه لاسبانيا وتوعوا شي شويه باش يوصلكم الجديد. ونتمنى الفيديوهات اللي كنديرهم انا وصلوا الناس وبرطاجوهم. مهم دخلوا الفيزا. واش هي الفيزا؟ واخا تاشيره اسبانيا هي واحد التاشيره اسبانيه قصيره. انا نهضر على يعني الفيزا الاسبانيه، ما كنهضر لا على فيزا فرنسا ولا على امريكان، انا نهضر على اسبانيا. هي واحد التاشيره اللي كتسمح لك انك تزور بها البقعه الارضيه اسبانيا 90 يوم في خلال 6 اشهر. نعاود لها، هي واحد التاشيره اللي مسموح لك انك تقدمها وتطلبها باش تبقى في هذيك الدوله الاسبانيه نقولوا 90 يوم في 6 اشهر. وتقدر من هذه التاشيره اللي سميتها فيزا شينغن، وهي الفيزا انك تقدر تمشي لاسبانيول، تمشي لفرنسا، تمشي لكندا، تمشي لالمان بها. نعاود لها، كنهضر على التاشيره الاسبانيه اللي بما يسمى بتاشيره شينغن، وتقدر انك تزور الدول الاخرى. واخا فوقاش يقدر لي انني نطلب هاد التاشيره؟ واش مسموح لي ولا مش مسموح لي؟ حنا قلنا هاد التاشيره ما تجاوزش 90 يوم فقط. واخا مسموح لك انك تطلب هاد التاشيره، وحلوا لي ودنيكم مزيان، انك الا بغيت تقضي عطله سياحيه، تمشي باكونس، او تمشي تزور واحد من الاهل ديالك، او خوك ولا باك ولا موك ولا عمك اللي كان في اسبانيا. دابا نهضروا على اسبانيا. او من اجل زياره عمل، خرج لك شي عمل، طلبت منك شي شركه هنا وكتمشي، يعني انك ما تخرج لك شهر ولا شهرين انك تمشي دير شي حاجه تماك في اسبانيا، تمشي من اجل حضور حدث رياضي. كيفاش حدود؟ يعني مباريات كره القدم، المهرجانات، يعني شي حفله تكون هنايا. ومن اجل حضور الندوات اللي كيكون مثلا عنده ندوات هنا في اسبانيا، يقدر انه يطلب التاشيره. ومن اجل الاستفاده من التكوين المهني في اسبانيا، يعني الا بغى يدير شي تكوين مهني، دار الطلب ووافقوا عليه وكيقولوا له ارواح دير 3 شهور ولا شهرين هذاك التكوين المهني. ومن اجل العلاج في اسبانيا، يعني اللي بغى يتعالج
يدير له الطبيب واحد لينفورمي، واحد الورقه اللي انت دواك ماشي هنايا، ها فين تقدر انه حتى هو يقدر انه يتعالج في اسبانيا. ومن اجل ممارسه نشاط مدفوع بشرط عدم تجاوز 90 يوم، يعني شي حاجه، يعني شي نشاط عنده كيبغي يعني يديره في اسبانيا يقدر. نعاودو شكون هما اللي يقدروا يطلبوا الفيزا؟ مهم قضاء عطله سياحيه، ما دوز فاكونس ديالك، تزور الاقارب باك موك عمك خالك في اسبانيا، من اجل زياره عمل اذا كان عندك شي عمل، يعني تحضر واحد الحدث رياضي اللي كيكون مباريات كره قدم او مهرجانات، او تحضر شي ندوه او محاضره عندك في اسبانيا، او من اجل انك تستفيد من تدريب شي تكوين مهني عندك هنا في اسبانيا، او من اجل العلاج في اسبانيا، او انك تمارس شي نشاط مدفوع بشرط ما تتجاوزش 90 يوم. هادشي كاع اللي قلناه راه ما تقدرش تتزوج 90 يوم، وخاصك دوجها في 6 اشهر. يعني تقدر انك تمشي تدوز واحد 30 يوم وترجع وتولي عاود دير 30 يوم، ما كان مشكل. دابا نجيو الاوراق المطلوبه. واش هي الاوراق المطلوبه؟ الاوراق المهمه اللي خاصكم نتوما تكون عندكم وهي كالتالي: اولا خاص يكون عندك جواز السفر، وما خاصوش يكون كامل يعني فيه 3 شهور، خاصو يكون فوق 3 شهور او 6 شهور، يعني يكون اصلا فيه واحد الوقت كبير، عام ولا 6 شهور ولا 9 شهور، باش تقدر انك تطلب هاد الفيزا. ومن الاحسن يكون الباسبور فيه فوق عام باش ما يريفيزيولكش، لان ما كاينش فوق يعني في 6 شهور الاخر غادي يقول لك غادي يكمل الباسبور وغادي يقعد تماك. نزيدو الشرط الثاني. الشرط الثاني هو تعبئه نموذج فيزا شنغن اسبانيا. واش هاد تعبئه نموذج الفيزا نتاع شنغن؟ وهي خاصك تدور عليها في الانترنت، تقدر تخرجها او تطلبها من المكاتب، وهي هاد الاوراق اللي كتكون سوليسيتو دي فيزادو ناسيونال. هيا عندي في التليفون، غادي نحاول انني نديرها في الشاشه باش توضح لكم. هما 4 تاع الورقات انك خاصك ديرهم، خاصك تعمرهم. هادو لابد انك ضروريا تخرجهم غير من الانترنت، تكتب هكا، غادي تكتب دير نموذج فيزا نتاع شنغن اسبانيا، غادي تخرج لك وغادي تامبريميها، تخرجها في الانترنت، وتخرجها الى عندك مثلا امبريسوراس هذوك اللي كيخرجوا الورق، وكتعمرها. وزوج نتاع التصاور الشخصيتان، يعني 2 تصاور على حساب التصاور اللي مطلوبين في التاشيره نتاع شنغن. يعني شي مرات راهم كيجيبوا التصاور العاديين، هذوك التصاور العاديين راهم ما صالحينش، خاصهم يكونوا سبيسيال لكيسميته للتاشيره فقط. وخاصك تدفع واحد القيمه ماليه نتاع الملف، وهي في حدود 60 اورو بالنسبه لمن هم فوق 12 سنه، و35 يورو لمن هم بين 6 و 11 سنه، وبالمجان لمن هم اقل من 6 سنوات. يعني تدفع 60 اورو الا كنت فوق 12 سنه، و35 اورو ما بين 6 سنين حتى ل 11 سنه، واقل ما بين 6 سنين كيكون هذاك الشيء مجان. نعاود لها: فوق 12 سنه 60 اورو، ما بين 6 سنين ل 11 سنه كتخلص 35 اورو، وما بين يعني اقل من 6 سنين لتحت يعني كتكون مجانا. وكتوقع هذاك الطلب وصافي. هادو هما الورق اللي انت محتاجهم. اوكي، دابا ندوزو الوثائق اللي كتخليك تطلب هاد التاشيره وتسهل لك انك تكون عندك يعطيوك الفيزا، وهي واحد الوثائق ثبوتيه. كيفاش ثبوتيه؟ تثبت باللي انت ما غاديش تحرق، تثبت باللي عندك شي حوايج اللي باش يقدروا يعطيوك كيسميتها يعطيوك التاشيره، وهي كالتالي: الاولى خاصك واحد الوثائق اللي كتثبت الغرض من السفر لاسبانيا. يعني علاش غادي تمشي لاسبانيا؟ مثلا باش تمشي كسائح، ولا تمشي تداوي، ولا غادي تمشي تما تشوف واحد المهرجان. يعني الوثائق علاش باغي تمشي لاسبانيا. انت خاصك تشوف علاش، واش ماشي تداوي، ولا عندك تكوين مهني، ولا عندك محاضره، ولا عندك شي لقاء، ولا عندك شي عمل، ولا هذيك الوثيقه خاصك تدفعها مع الدوسي، لان هذه الوثيقه راها تثبت لك علاش راك ماشي. واخا
وواحد الوثائق اللي كتثبت لك باللي عندك القدره باش تنفق على نفسك او العائله ديالك اللي ماشيه من خلال واحد الكشف الحساب البنكي يعني اللي كيديروه في اخر 3 شهور. يعني كيطلبوا منك انك يعني تقدم واحد الوثائق اللي كتثبت باللي انك غادي تقدر انت تنفق على نفسك في اسبانيا من خلال واحد الكشف نتاع الحساب يعني اللي كيطلبوا منك في مده 3 شهور. وزيد لها التامين الصحي اللي كيغطي على الاقل شي 30,000 اورو طيله مده سفرك الى حين عودتك الى البلاد. يعني خاصك تدفع واحد التامين صحي اللي كيغطي تقريبا 30,000 اورو للسفر ديالك. يعني هذيك 90 يوم خاصك تخلص 30,000 يورو باش الا صرات لك شي حاجه كيكون عندك هذاك التامين الصحي. وزيد لها رابعا ضمانات بانك غادي تولي يعني ستعود الى بلدك، بحال مثلا دير واحد التذكره تاع الطائره ولا تذكره يعني لا اذا لابد الذهاب والاياب. يعني هذه لابد انك تثبت لهم باللي خلصت يعني البي باش تولي، هذه راه لابد. ولا انك حجزت مثلا شي فندق او عندك شي فندق يعني راك ريزيرفيتو وراه عندك الوثيقه باللي انا مثلا 90 يوم انا خلصت هذا الفندق، ولا مثلا خلصت الثمن تاع الفندق في اسبانيا، او خطاب دعوه ان كنت ستزور قريب او صديق في اسبانيا. واش قلت لكم في الاول؟ تقدروا انكم تطلبوا التاشيره وغادي تزوروا شي صديق او شي واحد من العائله. ودابا جينا للبيرجمون اللي كتدل انك تسمحوا لي انا ما بغاش يدير هذا، ان خاصها تكون عندك هذاك الخطاب تاع الدعوه اللي كيصيفطوه لك اللي انك غادي تزور هذاك فلان الصديق ديالك في اسبانيا. وخاصك يعني يكون عندك وثيقه اي حاجه كتثبت لك هذا الشيء. ونزيدو يعني كيقول لك هنا اي شيء يقنع السلطات القنصليه بانك ستعود الى بلدك مجرد انتهاء المده المحدوده في اسبانيا. نعاودوا لها واش هما الوثائق التي يعني اللي خاصها ديرها مع الوثائق اللي ذكرناها. غادي تكون عندك واحد الوثائق نتاع البنكه باللي تثبت انك غادي في المده اللي غادي تكون في اسبانيا غادي تنفق يعني المده اللي غادي تكون فيها. كتجيب واحد الحساب يعني كتجيب واحد خصوصي يعني فاتورات يعني شحال كان عندك في البنكه يعني اخر 3 شهور. خاص يكون هذاك العدد المالي اللي هما يقدروا يديروا يعني اسبانيا. شوف يعني القيمه الماليه اللي حاطينها. خاص يكون عندك واحد التامين الصحي اللي خاصك تدفعو اللي خاصو يغطي تقريبا 30,000 يورو لمده نتاع السفر ديالك. خاص تكون عندك واحد الضمانات مثلا عندك البي نتاع الذهاب والعوده اللي كتثبت لهم باللي انت غادي تولي وكنخلص هذاك البي. وكنزيدو نديرو الحجز الفندقي اللي عندك شي دليل باللي انك غادي تمشي للفندق او ما يسمى خطاب الدعوه. شي واحد كيصيفط لك باللي انك غادي تزور الصديق ديالك او الصديقه ديالك او الاخت او الام ولا اخر باللي انك غادي تمشي تزور يعني باش يكون ضمان ليه. واي حاجه يعني اي وثيقه كتدل بانك غادي ترجع يعني ما غاديش تقعد حارق. غادي نقول لكم واحد الملاحظه على البنكه. ما البنكه اللي انا سولوني بزاف الناس قالوا لي شحال خاص يكون عندنا القيمه. هنا يسأل بعض الناس عن القدر المالي الذي يجب ان يكون متوفرا في البنكه. الناس كتسولني انا ويعني لقيت بزاف من المسائل كيقول لك واش هو اختي القدر اللي خاصو يتوفر في البنكه باش نقدر انا نقدم التاشيره. المهم خاص يكون عندك واحد المبلغ تستطيع يعني انه تغطي به النفقات نتاع 90 يوم اللي غادي تقضيها في هذيك الدوله. خاص يكون عندك واحد المبلغ من المال لانك غادي تقدر انك تنفقو يعني في هذيك الدوله في اسبانيا. ماشي غادي عندك مليون وغادي تقولي غادي 90 يوم هذاك المليون غادي يقدني مثلا. يعني تكون عندك 1000 اورو انت غادي تقول لهم لا. خاصك دير تماك هذاك الحساب المالي اللي انك تقدر تغطي به انك غادي تمشي باش تقضي مثلا دير 3 مليون ولا 3 ملايين مثلا 3000 اورو مثلا هكا 1000 اورو ولا 1000 اورو راه ما يدير والو 2000 اورو ولا 3000 اورو مثلا تقدر دير. يعني هما غادي يقولوا واه هذا يقدر يغطي انه هاد التغطيه يعني اللي غادي يجي انه عنده باش ياكل ويشرب. وهذه هما راه ماكلشي يحسبوه راه ماشي يعني راه باش تعيش في اسبانيا راه الاوتيلات نتاع اسبانيا راه غاليين.
وسورتو ما كتجي في الفتره نتاع الصيف، الاكل كيكون غالي، كلشي كيكون غالي. يعني الاوتيلات راه ما تلقاش 50 اورو، 50 اورو ما تلقاهاش، 100 اورو ما تلقاهاش، سورتو في الفتره نتاع الصيف. وتمشي شي منطقه يعني سياحيه راه نقول لك راه ما تلقاش. كي قلت لكم انا خاصو يكون عندك مثلا الحساب ديالك مبلغ يكون فوق 3000 او ما يعادل 3 ملايين. المهم يعني هما كيكالكوليو لك هذاك الشيء، كيحسبوا يعني 30 يوم شحال تقضي وشحال دير. نعاود نقول لكم دابا واش غادي نمشيو. المهم تجمعوا كاع هاد الورق، سورتو من يكون عندكم البرجمو يعني هذيك الوثيقه المضمونه اللي كيصيفطها لك الصديقه او اب او ام باللي انت غادي تمشي تزورو، كتكون يعني هذاك واحد الوثيقه اللي كتثبت انك زعما غادي ترجع، غادي تمشي تشوف هذاك الضيف وترجع. المهم تجمعوا هاد الدوسي كامل، غادي تشوف في القنصليه واش انت عندك كاع الورق، استكملت كاع يعني الورق اللي عندك. وكما قلت لكم ما تنساوش الباسبور ما يكونش كامل، هذا راه مهم. واهم حاجه يعني ما تقولوش راه ما ردوش علينا، لان الدواسه كيكون هذيك الشيء يعني واحد مور واحد، ماشي مثلا انت قدمت هذه 15 يوم وغادي يبداو باللي عاد دابا قدم. يعني الانسان خاصو عاود يفهم، يعني هذاك الشيء كيجي شوي شوي. هما غادي يعطيوكم يعني القبول او الرفض يعني على حسب 15 يوم او 20 يوم، وعلى حسب فوقاش انت قدمتو. يعني شي مرات الادارات في الصيف كتتعطل باش انهم ترد عليكم تقول لكم لا لا واش انا رفضوا لكم كي سميته الدوسي ديالكم ولا قبلوه. يعني ما بين 15 او 20 يوم عاد يجاوبوك. وإلا كانت نسيت شي وثيقه غادي يردوا عليك في هذاك وخاصك تقدم هذيك الوثائق. اذا كان كل الوثائق مضبوطه سيكونوا ردوا ايجابيا. يعني الا عندك كلشي هاد الوثائق اللي ذكرتها، ونتمنى انكم استفدتوا من هذا الفيديو. راني قلت كلشي وشرحت كلشي، يعني قريت باللغه العربيه لان كنت نجاوب الناس اللي دابا عندي هنا الميساجات كيكتبوا لي باللغه العربيه، وحاولت انني نفهمكم بالدارجه. وغادي نقول لكم واحد الحاجه، الا مرت مثلا 60 يوم وما طردتش على الطلب ديالكم، تقدروا انكم ديروا الريكلامار، يعني انكم تعاودوا وتشكيو وتقولوا علاش. وديما خاصكم ملي يعطوكم الرفض تسولوا علاش، باش الا خصتكم شي ورقه مثلا باش ورقه ضمانيه او مثلا الباسبور كامل تدفعوها في نفس الوقت، ما تفوتش هذيك هما كيقولوا لك 60 يوم، ولكن يعني ميزه يردوا عليكم هذيك 15 يوم او 20 يوم. حاولوا انتم في هذيك 15 20 يوم ملي غادي يردوا لكم ما تتعداوش 10 ايام انكم يعني تشكيو وتقدموا شي وثيقه انها الى خصاتكم. المهم انا نتمنى انني شرحت لكم كل شيء شوي بشوي انكم استفدتوا، ونتمنى انكم ما تزيدوش تسولوني تقولوا لي يا اختي واش هما الوثائق. انا قلت لكم الوثائق اللي خاصك تقدمها كواحد اللي باغي يعني يطلب، غادي نعاودهم باش ما يطلبوهمنيش من جديد. اللي من طرفك انت خاص تكون عندك جواز السفر ما كاملش، يعني خاصو يكون تقريبا فوق عام. خاص تكون تعمر تعبئه النموذج نتاع الفيزا نتاع شنغن نتاع اسبانيا، يكونوا عندك جوج تصاور يعني بالمعايير المطلوبه نتاع الفيزا نتاع شنغن. خاصك تدفع القيمه نتاع رسوم الملف اللي كتكون 60 اورو فوق 12 سنه، وما بين 6 سنين و 11 سنه تدفع 35 اورو، واقل من 6 سنين يعني مجانا. والوثائق الثبوتيه اللي خاصك دير الغرض من هذا السفر، علاش باغي تسافر، واش ماشي فيزا، واش ماشي سياحه، واش مريض، واش ماشي دير شي تكوين مهني او شي صديق عرضك او ونقول كي قلنا الا عندك الوثائق اللي كتثبت نتاع الانفاق، يعني البنك غادي يطلبوا لكم الحساب نتاع 3 شهور مده 3 شهور، التامين الصحي اللي كيغطي 30,000 اورو المده نتاع السفر ديالك، خاص تكون عندك الضمانات نتاع البي بلي ماشي وغادي تولي تكون خلص البي نتاع الرجوع، خاص يكون عندك الضمان اللي كيثبت بلي انك حجزت الفندق او الخطاب بيرجمو اللي كيصيفطوا لك هذاك اللي غادي تمشي عنده الاخ ديالك ولا الاب ديالك او ما كيما كان. وخاص يكون عندك يعني واش غادي نقول لك، يعني الضمانات، شي حاجه تضمك، اي حاجه تقدمها القنصليه باش يقولوا هذا غادي يرجع، ما غاديش يبقى تما. المهم خوتي خواتاتي، نتمنى هذا الفيديو يعجبكم،
ونتمنى ان شاء الله ما تزيدوا تسولوني، لان انا راه حاولت انا نشرح لكم، وراني يعني الفيديو طولته بزاف، تقريبا شي 20 دقيقه. هادو هما الوثائق، يعني اي واحد عنده هاد الوثائق يقدر انه يقدم على تاشيره شنغن. وكنقول انا ديما من الاحسن يعني تقدمها قبل ما يكون يعني الفترات ما بين 7 شهر 7 و8، يعني شي شويه كيكونوا يعني كيعطلوا بزاف في الفيزات. نتمنى تكونوا مزيانين ونتمنى يعجبكم الفيديو، وراني يعني قلت لكم كل شيء. وهذاك النموذج غادي نحاول انني نديرو لكم هنايا عبر الشاشه. تبارك الله عليكم، ونتمنى ديروا هذا الفيديو تشاركوا فيه ولا تسبسكريبيو، ونتمنى يعجبكم. تبارك الله عليكم، نقول لكم بالسلامه، طلعوا لي في راسكم. سلامه خوتي.